شفتونا في اجينيا بلا ولا نجيك برا في الزنايق، رحنا الولايات، رحنا زرنا البليده، زرنا. اليوم رانا متواجدين بباب زوار centre commercial هنايا ونشوفوا les victimes زعما les gens. على بالكم باب زوار زعما شغل les gens classe حطا قدامنا عارفين، وزهروا المهبول يهبلهم كالعاده. ان شاء الله يا ربي يطيح في واحد يشبعو مخبط اليوم باب الزوار. ايا تبعونا. السلام عليكم كامل في ثلاثه. نبداو بالاخ الاول، اسمك؟ عبد الغني. عبد الغني الله يبارك. عبد العالي. عبد المؤمن. عبد المؤمن الله يبارك. من انتم من Alger؟ لا، من عين دفلة. واسمك اختي؟ رميسة. روميسه الله يبارك. منك روميسه؟ بارك فيك. من تموشنت. شيماء. شيماء الله يبارك. منينك شيماء؟ من عين تموشنت. الله يبارك. اليوم عين تموشنت راهم حاضرين معنا بقوه. روميسه حنعطيك الغاز وعطيني الاجابه ديالها، مش تجي يعني الاجابه في ذهنك قوليها لي. OK عندنا معليش خويا تجبد برك. علاش اختي يعني داير l'espace انا ولا كيف؟ نعم. يعني داير لك l'espace. Non نكمل برك مع الطفله، قعدي هكذا في الكا ديالها. وشنو هي الحاجه اللي عندها ربع رجلين وما تمشيش؟ عندها ربع رجلين وما تمشاش. ربع رجلين وما تمشاش. خمي عفسه دائما نلقاوها عندها ربع رجلين وما تمشيش. خويا حشم على روحك دقيقه coupez برك. نشوف فيك كلاك انا en tournage، ما تكوبيليش برك ال son. لا زعما ما خير مني اختي انا حبيبتي. علاش juste؟ علاش تهضر هاد لا لا رواح. اش بيك تا، اش بيك إيه. اش بيك اش بيك؟ زعما انت اش بيك مخلوع؟ يا ربوني مش عارف جاي تكى عليا ما تعرفني ما والو. علاش نجيب منها اخر؟ رواح منا خويا. هذا معاكم؟ Non لا لا. روميسا وشنو هي الحاجه اللي ما تمشيش غير بالدراع؟ مسمار. Oui ما فهمتش، مداري تلعبي الالغاز. Des fois هكا نلعبوا مع مش عارفة les amis تاعي ولا صحاباتي ولا. Très bien, alors deuxième. حابين سارجه ما تحبوهمش هما ولا كيفاه؟ خويا راهي تجوز نكمل معاهم بعد لا حبيت تجوز. وتجوز التلفزيون بشوينغوم، هذه فاتشه تاع تلفزيون. تخليني نهضر مع اختك؟ مالك صاحبي؟ مالك؟ ماني واش؟ نهضر كيما نتوما، مالكي شخصك في ثاني. مسمار normal. يما ديري الشروق، ديري الشروق دركا. علاش مباشر خويا دقيقه برك جوزها. ماشي انا ما نهضرش اختي. نعم. معليش هضري معاها وانا نهضر ثاني. تهضر برك. خلي خويا تكمل معايا ومن بعد تهضر معاك normal. كيفاش؟ تكمل معايا انا ومن بعد تهضر معاك normal. اخويا انا ماشي caniche دير لي هكا. معليش. سبحان الله. حبوا يهضروا مع المسمار. النساء اخويا، حبوش رجال. OK la deuxième. تربيه normal. دقيقه خويا. واش نهضر معاك صاحبي؟ واش اختي واش كاين؟ قلت لك من باب التربيه تهضر معايا، كي تكمل خويا تهضر معاك normal. شا ولا هذه تاع يبغوا يهضروا مع واش النساء. من تربيه؟ كون جات تربيه كون راكي في الدار دروك ديري في جلبان ولا بوراك توجدي انت شو رمضان. دخلك فيا؟ دايره les lentilles وجايه تعرفني؟ شو تدوري. دخلك؟ تعرفني انت؟ كي غير فين كاين؟ تعرفني؟ هادي راهي ضاربه شابو حسب شارلوت. شو دخلك فيا؟ والله غير تبان شباب بصح فمك ما كاش كاع ضربني كون ماشي انا هذوك. مع صحابك خوفتني ولا كيفاش؟ تضربني. نضربك oui. خويا انا خدامين انت الغاشي. تضربني. انا نضربك. راك غلط. هذا باين بلي مريض على بالك، خليه مريض. لا لا لا. خلاص خلاص انت باين بلي مريض موسوس خويا ولا مريض؟ والله غير مريض موسوس. نهضر مريض كيفكم. انت راك تهضر من نيتك ولا راك تضحك؟ مانيش نضحك واني نهضر من نيتي. انت déjà شحال بقى رمضان؟ ماما تعاوني في يماك جلبان و انت شو دخلك خويا؟ غادا دوري هنا في باب الزوار الجي حلابه. راح نقول لك خويا انا ما نعرفش نهضر، نعرف نضرب. صح؟ ضربيني. اه نعرف نضرب، انا نضربك. هادي معليش. انا نضربك واه. تديري كاراتي. مالك؟ مالك؟ Caméra cachée ولا لا؟ خلاص حتى l'agent. حتى l'agent. الحاكم غير كادر تاعنا خلي هذا هنايا. تعطينيش بالدار اختي ماذا بك انا تاني هضري معايا. انا تاني je suis présentable و bac plus 7 هضري معايا. الله يبارك. بارك فيك. اختي سامحيني ما بقيتش نزيد نكمل معاك. شابو، الشباب الشابو تاعي عجبك روح ندير لك باش تبان شباب. هاي الكاميرا قدامك، قولها. عباك على ندير لك هكا ولا ما على بالك؟ parce que درنا لك caméra cachée. خليك تشوفوك. عقلت فيها، عقلت. كيفاش؟ ضربني. عاود لي برك، ما سمعتكش مليح، عاود لي. اسمع صاحبك منيتك، كون مشي طفله نضربك على بالك، كون مشي جات هذه شروق وكاع، إيه. ومن بعد واش؟ والله غير ضربتك. صاحبي عجبتك صحتك، جايني هكا ما فهمت. راني كيما ضرب شوية les pompes جيت عندي ولا كيف؟ عطيني الحديد انا. هذا وين يسكن؟ وين؟ نسكن. وين؟ وقف هنا، وقف. لازم تعرفني parce que انا درت لك caméra cachée في رمضان. دور. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وإن شاء الله يعود يجينا بالخير والهنا وإن شاء الله. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. واستناوني في قناة شروق في caméra cachée، اجيني البلا ولا انا نجي. اللي.